ولكن قصحوني الزمان والزنقه والايام والناس. الناس الظلم، داكشي باش شنو تخدمي عقلك ولا تخدمي قلبك؟ ها تخدمي عقلك قبل ما يخلي قلبك تتمرمدي. هذاك الحب اللي بيخليني ندير هادشي كله نحيد مو من الجدران. هذاك القلب نبكي على دين مو الكلب، ماشي مشكل نبكي على شي واحد، نبكي عليه ولكن نعط نبكي عليه وانا واقفة، نبكي عليه وانا في المرسيدس، نبكي عليه وانا خدامه، نبكي عليه وانا كنصرفق الفلوس في لوطيلات، نبكي عليه وانا ما نبكيش عليه وانا مرمده، ما نبكيش عليه وانا مخليه خدمتي، ما نبكيش عليه ونخلي عليه صحتي. لا، ما نبكيش على الراجل ونخلي عليه صحتي ونخلي عليه مستقبلي ونخلي عليه. هاويلي هاويلي، لا لا. ها لا، ما نبكيش. صافي السبب اللي دخلت عليه الحبس نخرج ناسيه نضربو، ماشي بركله. السبب دخلت عليه الحبس صافي، هذاك الحبس نعتبرها هنزه. 3 شهور في الحبس راه يلاه كانت كتولف وخرجت منه. Non انا ما بغيتش هذا الراجل اللي بيدي ليا هكا. علاش اختي العيالات كنشوفوا في اوروبا يجروا الرجال ال poussette، الراجل قدو بقامته بال poste ديالو بالخدمة ديالو تيدير المراة غير هكا. علاش حنايا، علاش حنايا كتلاقاي مع شي سبرديله؟ حاشا ثم حاشا الراجل يكرفس المراة، حاشا الراجل ما عمره ما كيكرفس المراة. mais انا واحد الراجل قال لي ما باقيش بغيتك، مازال هو ما كملهاش، لقاني مع سيد سيدو ربيو فلاس كتار باش الا مات فلوس يجي من وراه فلوس. ما بقات ثقة. حتى نهار يعقد بيكم، نهار يعقد بيا ديك الساعة حنا مرحبا كاين باس. اما باش تجي تقول لي انا الهضرة خاوية، هذيك هضره خاوية ما عندي ما ندير معاك. شنو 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 حدا تقول لك خليو السيدة راه بغات ولادها. امي انت على العيالات، ايوا خليو السيدة باش عاود يصيفطها بشي 10 سنين الحبس، خليوها غيكون عنده الحق. هي خليو السيدة غرارين. قال لي غرارين عيشه، قال لي وعيشه ولدات ما كاين حتى باس. خليو السيدة، انا je suis tout à fait d'accord معاك، خليو السيدة y a pas de souci، خليوها تاني ترجع للتيك توك، تعاوتاني تمشي للحبس، خليوها هادشي اللي بغيتي. Bien sûr انا من زمان قلت لها راه بغيت صيفطك للحبس من زمان، حتى انا عرفت غادي نصيفط الحبس من حقه تقهر. ما نكونوش انانيين ونكونوا ظالمين، لا. واش من حقه؟ من حقه صافي. ضغطت عليه بزاف، خليه. شتي الراجل فاش كتقولي ليه طق ويقول لك بربلق، انا حاول بات بنتي الله يحفظو، مشي تبيع عزاتي وكراماتي. ها ma copine كتعرفي تحلي اشنو شنو؟ قال لك راه كاين هنايا باش كيتحل. لا واعرة كاينه. ها مشيت ودارت وشبعت دوران مع راساتي ولا بغيت نرجع نرجع. عرفت شنو كندير؟ حيت الراجل نعم يا سيدي حنا خوت اليوم، غدا ما تلاقيناش، ما لقيتيش ليا ولا ما لقيتش لك، الله يعاونك. الله يعاونك، الله يسهل عليك، الله يجيب لك شي بنت الناس نخطبوا لك حنا في هذوك اللي مع العزايات. ويلي اختي حرية تامة، ما كاين كاع ما احسن من الحرية. عادي. واحد الراجل نقدر نكون انا، شوف حتى انا بغيت واحد وقال لي ما بقيتش بغيتك، قال لي ما بقيتش بغيتك، عوك عوك عباد الله، قال لي ما بقيت بغيتك. وانا كنقول علاش زينت العالم؟ تنتفكر هذوك الريالات اللي كتعطيني، علاش الزين؟ لا دوزت معاه 10 وبكيت عليه، ولكن بكيت وانا كنمشي للخدمه، بكيت وانا في الخدمه، بكيت وانا، ماشي عيب نبكي، ماشي عيب نتشمت، non. وما كنتش معاه قبل الفلوس، شمتني وقبلتها، oui، وبكيت تمرمدت وحماقيت. سقطوا لي الخبار، سقطوش لي الخبار. دابا تنعاود عليكم ضحكه ونشطه. قبل فاش كنت كنبغي بيني وبين نهاد، هي اللي شركت عليها مسكينه وخننت حتى ما بقيت قدي. شي حد اخر ما سقنياش الخبار، زيد دقتي بوحدي ما كاين حتى شي مشكل. السيمانة الاولى لقاني هو جالس انا وانا كنسمع، قلت نقول لها ما حناش خصني تنبغي ولا لا. ما يمكنش. voilà، الراجل ما تيكرفش المرأة، تيبي كاع يطلقها، يعطيها المستلزمات ديالها، قادر يخلي لها وليداتها يخلي لها وليداتها ويمشي الله يعاونو، وتمشي هي الله يعاونها. بغات، وانا الا بداو تصنتوا ليا حشيو ليهم الولاد وخرجوا ضحكوا مع راساتكم، خلي جدو ما هو يدير المدرسة ويجيب المدرسة ويسمع، مثلا تيجيبهم الجمعة حتى الاثنين. علاش اختي بديتي تصدعي مخك؟ علاش اختي بديتي تصدعي مخك انتيا؟ طز، علاش نتوما راه مسطين؟ خلي لي نيت هو الولاد ويمشي مع 8 ويجي مع 4 وتهلكوا ديك سير واجي سير واجي سير واجي. كيقول انا متي بالله راه تتهزوها من تقالت، راه انتي امهم وهو باهم. خليه يمشي للمدرسة ويجي من المدرسة، وهذا بالكوتي وهذا ياكل وهذا بيشرب، وسنتا انت تاع العشية وقول ليه allô chéri بغيت je vais passer نشوف les enfants، بيقول لك passe، حيت هو بيولي يتسنى غير امتى تقولي ليه بغيت نجي نخرجهم، تيولي شيفور ديال مو، غيولي شيفور وغيولي يدير الطابليه ويولي cuisinier ويولي سرباي ويولي صبان ويولي كاع داكشي اللي كانت كيدخل تقول لك انت ما عجبتنيش بدار مالك في الحوايج، بيولي يدير داكشي. مالكم ما لا وانت قتل وانت هنا وانت هنا وهذا، ولا ما قداش لهم، انت حازقه ما عندك حتى ريال وبغيتي تجي الولاد يلاه ما تعرفي تخدمي عليهم ولا يخدموا عليك ولا شنو. مسطين والله انا مسطين. مالكم؟ شوفي سيمانه ليا وسيمانه ليه، يلا نقسموا la tâche. انا سيمانه ساعة انت ما عندكش راسك، ما بغيتيش تفرحي مع راسك ولا شنو، انت صافي طلقتي بغيتي تموتي بينا ندفنوك، صافي انت طلقتي بغيتي تموتي خصنا ندفنوك، انت ما عندك والو، طلقتي خصك تموتي. هما الرجال هما ينشطوا شوية ويفوجوا مع راسهم شوية، انت ال week-end تجيهم انت علاش تقتلوا مع الرجال على الاولاد؟ علاش؟ نهار درتوهم كان معاه هو الجن وكان الجنيه وكان معاك انت الجن، ياك كنتو مع بعضياتكم. ودابا لا شدوا ولادي شدوا ولادي، التفكير غلط. انا بعدا بات بنتي ما يمكنش تنجيب ليه الجلطة تنجلطو، تيتجلط مسكين، مجلوط، انسان مجلوط. وشوفوا راه قبيح بقبحته طلقتو، على قبل قبحته طلقتو، ضرب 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 ضرب. دابا باهي السلامة والسلم والاسلام والمسلمين والسلام هي اللي تطلب دابا، تطلب دابا هي التعادل معايا، حيت دابا je te rappelle طق mode avion، يخوت ترتخ يتمرمد يطيح في البحر يحوم يتلاح والو وتيبرد، تيعرف راسو ما خصو، ما كاينش حل، حل ما كاينش، حل ما كاينش. وامتى كتولي كتحكمي في هاد التحكمات؟ فاش تكوني مرا قاده خدامه، قراي وقراي ونوضي تقراي ونوضي تخدمي ونوضي تقراي، باش تكوني مرا متحكمه. وهذا الشيء ما كيعنيش ان ما كاينينش رجال، كاينين رجال مغالبه ولاد الناس. انا كنعرف الدراري هاك تيديروا لعيالاتهم، تحياتي ليهم ورجال وتبارك الله عليهم. ولكن انت كوني جا راجل راكي انت معاه، جا شي كيدار ما دابز، ما دابز، المراة ما كدابش مع الراجل. انا ما قارياش رزان، انا القراية اللي قريتها خاصك شحال لا ma copine باش تصلي لها. انا القراية ويلي، الدكتوراه في الحياه. انت الدكتوراه لربما في الاوراق وانا الدكتوراه في الحياه، حيت فاش كتشدي الوراق كيخصكي اش؟ la pratique. فاش كتمشي كدوزي ال permis، شنو كيديروا لك قبل ما كيعطوك ال permis؟ تيدخلوك، تيدوزوا لك هذاك 80 سؤال وتيخرجوك فين؟ لل terrain. وفاش يخرجوك لل terrain، الا ما نجحتيش فيه، هذوك الوراق ما تيسواو تزفته، والو، ما كيسواو حتى حاجه. انا كتجلس معايا وحده دابا قاريه، تنقول لها جي سكتي، جلسي، صمتي، فهمي. هالو ها طاق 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 طاق، ها الحياة شنو بغات. OK، ها فاش يكون عندنا راجل كنحترموه، كنقدروه، كان هذا باش ما نخسروش. وكنعرف راسي، المراة عندها بلاصتها ومكانتها والراجل عنده بلاصتو ومكانته. ما كنعفطوش عاوتاني على الراجل ونعفطوا عليه ونعفطوا عليه ونعفطوا عليه ونعفطوا عليه ونعفطوا عليه ونعفطوا عليه تنفرقعوه ونرجعوا له نقول انا مرا ظلمني. لا لا، واش فهمتي؟ عفرة حبيبتي، طلعي معايا live. ما كنعفطوش على الراجل ديما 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 حتى تيتفرقع داك الراجل ونرجعو نقولوا وندير راسي la victime. Non، ماشي ديما انا victime، المراة ماشي ديما victime. راه حنا الفعات قرطيطات، فاش كنلقاو شي شوي الفعات قرطيطات، ولكن كيخصنا نكونوا مراة. مراة ماشي هي تكوني جاترونه، مراة هي تكوني تتعرفي كيفاش تسيري امور. المراة هي سياسة البيت، فهمتي؟ باش تكوني سياسية في دارك خاصك تكوني سياسية مع الوقت، واش فهمتي؟ يعني بزاف تقول لي واش انا قاريه، انا ما قاريش، انا خليت لك القراية، خليتها لك حبي. انا ما قريتش. طلع OK عفرة tout de suite، هاني lancer un direct avec عفرة. انا طلبتك عفرة ديال الزمان وديال الوقت، lancer un direct avec. شوفي عفرة، voilà. اهلا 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 اهلا. بناتي. سكينة الفنه. الغزالة ديالي. مبروك رمضان، بالصحة والسلامة. الله يبارك فيك. باش ما تمنيتي ان شاء الله تكوني فرحانة بايامك. يا ربي يمين. وبنيتك ان شاء الله كيف ما بغيتي. يا ربي يمين. اللي اختك كي دايرة؟ ça va حبيباتي، اش اخبارك؟ مع عليك. كيف كيدخل عليك رمضان؟ ça va حبيباتي، الحمد لله، اللهم لك الحمد، حنا في نعمه. كي دايرين؟ مساء الخير الناس ديال Glamour، مساء الخير عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. عرفتي عفرا، كنت انا غنعيط لك pour un truc personnel. امتى البارح ولا البارح قلت بلاتي نحط بنتي نكمل دور الام وندخل ديك الساعة عاوتاني الحرب العالمية. واش غتعيطي ليا في دور الام ولا غتعيطي ليا في الحرب العالمية؟ لا، في الحرب العالمية. هذا حيت دور الام انا نقولها haut et fort، انا ما ولدت، ما تكرمتش نولد، وما كنعرف التربية. لا، حيت il faut dire، il faut appeler les choses par leur nom. انا نجرأ على التربية ونعاونك في البنت في التربية ولا في شي حاجة. لا لا لا، انا بنتي خدات ال caractère، ديما كنقولها وقبيله تنعاود انا وصاحبتي، ال caractère ديالي وديال با. انا je suis fière ان بنتي عندها هاد le caractère هذا، ما غنخافش عليها. غدا بقيت حيه ولا مت، عرفت بلي درت بنت في هذا الوقت وهاد الدنيا. حيت انا اليوم voilà، حيت انا اليوم كنقول ولا انها بنت بوحدها وكتقاتل وكدير، ما كتحتاجش. كنشوف les réactions ديالها مع الحياة اليومية، كنقول bravo pour une fille de 14 كنقول برافو، قاده دير شحال من حاجة بوحدها، حيت ما كنعرفوش الوقت والدنيا شنو كتخبي لينا. حيت tu sais، le fait que tu l'as quittée وبعدا c'est très courageux de ta part انك قريتيها وقريتي le calcul. ف crois-moi، انا كبرت، شوفي، انا كبرت sans père et je sais ce que c'est ne pas avoir un pilier صحيح. Et la maman، en ayant une maman بحالك واللي وقع لها هادشي اللي وقع ليها en France و الى ما اخره، donc elle se bat، راه elle a affaire à beaucoup de choses. Elle a affaire d'abord باش تثبت l'identité ديالتها. Exactement. Comme une jeune fille adolescente, elle a d'abord pour prouver à son père qu'elle est la fille d'une grande maman. وما تديرش الضحك. Et en plus de ça, elle doit faire preuve parce que elle est dans une autre، بحال كتقولي واحد ال conditionnement اخر مختلف. حنا في المغرب الا خرجتي تلقاي تبكي عند بنت عند خالتك، الا ما بكيتي عند خالتك تبكي عند جارتك. تماك ما كاينش مرحميني، كاين كنتي قاده ولا لا بدراعك، هو ما كنتيش غادي exactement. فهاد البنت ما عندهاش خيار، يا اما تكون ناجحة ولا تكون ناجحه، وان شاء الله غتكون ناجحة. كنقولها شوفي شهرزاد، ما عندكش جوج، عندك القراية ولا عندك القراية. يعني القراية خصك تجيبيها باي. والحاجة الوحيدة اللي كنحمد بها عليها الله، c'est que عرفت معنى الوقت، elle est pas dépensière. دابا انا بنتي كتعيش في هاد البلاد، غادي كنقول راه غادي تنقول غادي تخرج لي شي وحده فنيانه، شي وحده تتبغي الحوايج ديال ال matériel، تتبغي هادي، تتبغي والو. حمدك يا ربي. واش الحمد لله. والو. شوفي. كتبغي. راه شوفي، العوض الله. Quoi qu'ils disent، شوفي سكينه، quoi qu'ils disent que tu as pu l'abandonner، que عندك داك التخربيقولوجي ديالهم باش كيبيعوا الناس الدورات وباش كيبيعوا لهم جروح الاب وجروح الام. انا كان عندي جروح الاب اللي مدينة كلها نعتتني باك اللي هرب عليكم. Pire، et j'étais au Maroc، pire. مازال هي راه فرنسا تقول له كلمة جوج كاينه l'assistante sociale، c'est حنا ما كاينش عندنا هادشي. لا. Alors وانتي كيقول لك اه ta maman elle t'a pas fait grandir وما صبراتش عليك وداكشي، donc هاد la fille، crois-moi، راه واقفة على الصح. Bien sûr. C'est vrai qu'elle sera rebelle, mais c'est en sa faveur. Quoi qu'elle fasse, je n'en sais rien. Quoi qu'elle fasse, mais ça va être en sa faveur. Parce que viendra le jour, elle comprendra qu'elle avait une mère combattante. و elle a لي دابا maman، je suis fière de toi. Bien sûr, mais bien sûr, elle doit l'être. دابا هذا 14 عام، 15 غاديين، بدات كتفهم بزاف ديال الحوايج. En plus دابا انا كنشوف même هاد les jeunes ديال دابا ماشي بحال حنا قبل. قبل حنا ما كانوش عندنا طموح، والدينا ما كانش عندهم بيخدموا، بيسافروا، يديروا des carrières، بي يعني كنا trop، كان العالم كلشي معطاشي لوالديه، البلاصة فين تزاد، فين كبر، فين يعني ما كانش هاد les voyages اللي ولاو هاد مواقع التواصل الاجتماعي اللي قربونا، كنقدروا نهضروا. والحمد لله سكينه، الحمد لله اللي ما كانوش. Exactement. الحمد لله اللي ما كانوش. باش ولينا حنا، حنا راه ربحنا، كلينا من القدام وحنا تناكلوا من الجداد. موضوعك كان à propos، je pense، ديال واحد السيده، انا ما عنديش l'histoire كاملة باش ما نكذبش على معاهم بالعربيه، راه تيكتبوا لينا، كتبوا، هضري بالعربيه. صح، علاش ما عنديش القصة كاملة ديال ديك السيده، الله يكون معاها. ولكن انطلاقا من، parce que اليوم صيفطوا لي بزاف الناس، مادام دخلت شفت شنو qu'est-ce qui زعما شنو كتقول هذيك السيدة في منابر زعما في la presse اللي جاو عندها، وانه هو هذا وهذا الى اخره. شوفي سكينه، انا je dis une chose، يمكن ça va être un peu choquant. Je dis qu'une chose، que الا كنتي في une relation، d'ailleurs تسولت عليها في un podcast، خصو يكون الصندوق الاسود، هذاك هو الصندوق الاسود. شوفي، انا j'aurais aimé que cette personne، ما شاء الله عليها، c'est une belle femme d'abord. هادشي اللي قلت لهم. C'est une belle femme. ما عنديش l'histoire كامله، ولكن مرا زوينه، مرا على لا لا، écoute، لا لا لا، attends attends، s'il te plaît، انا ما كنامنش ب les diplômes. لا، فاش كنقولوا قاريه، قارية بنت الوقت. لا، justement، انا ما جاتنيش هي بنت الوقت. لا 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 لا. حيت كون كانت بنت الوقت ما تغلطش هذاك الغلط بحال هكاك وتخرج بنت الوقت. لا بلاتي، دابا انت قلتي، راه قلتها لهم في الاول في ال live، قلت لهم انت كتقولها بنت الوقت، انا قلت لهم كون كانت هي جات رونا مزيان وكون كانت مرا حرابيه ما غاديش تغلط هذا الغلط. ما تغلطش. كنقول لك انا هي قاريه، يعني ماشي une fille جايبينها ما عمرها ما حلات عينيها في شي حاجه. البنت بنت يعني normalement ما خصهاش تطيح في هادشي هذا. Non، elle est académique، non، elle est académique. الفرق كبير ما بين بنت académique وبنت السوق، فرق شاسع جدا. Donc académique، ça veut dire يعني انها خدات دراسات عليا وتوفقت فيهم ونجحت في des examens. بنت السوق، ça veut dire نجحت في الحياه. والحياة اللي تمنيت لها انا انها qu'elle soit une belle femme، une maman de quatre enfants، c'est un privilège. هو déjà شي حاجة اللي هي كبيره، الحمد لله توفقها الله انه يكون عندها اربعة الوليدات. انها كانت، شوفي، abstraction على انها كدوز من ظروف نفسية صعيبه، abstraction على الصدمه، الله يكون العوان. ولكن انا اللي ما فهمتش، كيف يعقل انك تكوني une femme d'affaires ولا une femme avec et tu gères des entreprises وكتجيري وغلطتي هاد الاغلاط استراتيجية فيما يخص الوراق، نكتب ليه، نمد ليه، نسني ليه؟ انا هادشي ما فهمتوش. Alors انا نقول لك واحد الحاجه. حيت انا ما عنديش l'histoire، انا باقي كنقول انا ما عنديش l'histoire كامله. كيف عفرا عفرا، نقول لك، شوفي، حنا العيالات ما كنتشابهوش، OK؟ بحال دابا انا personnellement غادي نجي غدا، غادي نبين نتزوج بواحد الراجل، غنقول له اجي لهنا، ديالي ديالي وقت انا خدمت عليه وديالك ديالك. S'il faut faire un contrat de mariage، ندير اختي contrat de mariage. هي ما تزوجتش بحال بحالك، هي تزوجت زواج النيه. انا زواج النية خلاها بقات غادية في النيه. هذا الشيء علاش كنهضر. ولكن ملي كتدخلي العالم ديال انك تبارك الله عليها دارت la promotion immobilière، راه انا بنت الشوانط وكنعرف اش كنخرج مع فمي. ملي انت كتوقفي وكتعرفي هاك حلا بشحال طالعه، راه كنعرف انا واش مول الرملة كيحط لي الرملة مشفوره ولا لا، واش شحال كيهز من برويطه. راه انا بنت الشانطي، راه ما كنهضرش معاك autant que وحده قاريه، انا كنهضر معاك سكينة من اصل الموضوع على حساب اللي سمعت. فكيف يعقل انها تهاونات وبنت دارسه القانون وعرفت تهاونات وانها سنات الوراق ودارت، انا ما فهمتش. شوفي، كاينين الرجال، شوفي عفرا. ياك؟ نصم لك عليها، كاينين وهادي الرجال. هادي انا هنايا تحد العلم ديالي. في هادي تاعت الرجال، كاينين الرجال أنا اللي يخليوك تسني. شوفي، عرفتي باش عرفت انا هادشي هذا؟ تسمع، انا فاش كنهضر على الرجال، بزاف الناس كتحبهم، انا ما عرفتش شنو مدوزه في الرجال، sachant que انا في حياتي عندي les relations اللي دزت منهم ما كيتعداوش هاد اليد، mais بحكم تجربتي في السجن، الحوايج اللي كيوصلوا المراة للحبس، العيالات، دوزت اكثر من 300 حاله. لا اله الا من الله. بين 300 حاله كاينه 80 ا 85% نتاع الحالات اللي كيوصلها الراجل باش بالسذاجه ديالها. Donc سكينه، si زعما الا بغيت نفهم، donc سكينة كانت ضحيه السذاجة ديالتها. كانت ضحية السذاجة ديالها. Donc فين نفعتها قرايتها؟ راه هادشي راه بحال وحده كتبات ليا، قالت لي: انت اش قاريه؟ قلت لها: انا ما قارياش. انت قاريه الزنقة اللي هي صعيبه. Voilà، mais الا كانت القراية غادي تطيحني في هذه الاخطاء الفادحه، ما بغيتهاش. Mais انا الحاجة اللي باقا كنقول pourquoi، علاش هذيك السيدة غزاله ما شاء الله عليها وقاريه و elle avait un poste، الصندوق الاسود. شوفي، كانت، شوفي، انا بغيتها كون خرجت وتقول: انا je suis victime de l'amour، انا victime ديال هي، ما نعطيش les détails. بركة انك تقولبتي، بركة انك تقولبتي. كيفاش تخلي راسك تقولبي وانت عارفه القوانين كيفاش كتسير عندنا ديال التشهير؟ ونزيد نهضر معاك، شوفي عليهم prison. شوفي، انا قلتها لها، انا كنت une fois في ال live وقلت لها، قلت للبنات: عافاكم، الا ما وصلوا لها message وقولوا لها راه هادشي يخالف القانون. راه تا هو داك السيد، باش نكونوا كنهضروا بالواقع، راه الا كان خويا ولا كان ولد خالتي ولا راه ما نبغيش بهذاك التشهير. ودابا دابا دابا حاليا، الا كانت شي حاجة غتدار خصها تدار دابا، لانه d'après l'expérience ديالي الموضوع باقي عاد دابا يبدا. يعوذ بالله، علاش مسكينه؟ ياك داكشي اللي عطاوها صافي، علاش كاين شي حاجة اخرى عاوتاني داعيه عليها؟ لا، فاش غنخرج من الحبس على قبل مشكل وراجل، ومازال انا واقفة باب الحبس، منابر اعلامية المغرب كامل، ونعاود نجي نذكرو، لا خاصني ندوز عليا bateau، اما ال car وال camion راه ما يقدنيش. دابا هي علاش عاود ما ذكراش؟ انا اللي شفت هيسبريس ولا ما نعرف اللي شفتهم ولا ما نعرف. خرجت كتقول انا بغيتو انا ودخلوا بيناتنا، وباقي بغات تعاود. لا اله الا الله. بغيتي يعني حنا هنايا on est pas، حنا ماشي face لواحد المراة اللي بعقلها كانني انت وانا وبزاف العيالات. حنا دابا هنا تنهضروا مع مراة اللي اول حاجة كتحب، كتموت. دائما كنقول لهم، شوفي، كنقول لهم les axes ديالكم العيالات، vous avez deux axes، vous avez le sentiment et le matériel. الا ما كاينش عندك le sentiment وعندك ثمن باش غتشري، هزك الماء. الا عندك le sentiment وشادك من le cœur، هزك الماء. Donc الا كاينين deux axes غتخدم عليهم المراة والعيالات اللي كيتصنتوا ليا دابا، essayez de protéger le cœur. علاش ربي سبحانه وتعالى حرم العلاقات الغير شرعيه؟ لانك بالقلب تقدري تعطي راسك، تقدري ديري اطفال وزينه، تقدري ديري اطفال سميتو، غتضيعي انت ويضيع داك الولد والمجتمع. والله لا رحمك، راه ما غيقولوش حبات، ما غيقولوش مشات، لا، ما غيقولوش مسكينه مشات وحبات واحد. ما تقلبش عندنا هاد العيالات، راه القلب خصو يكون هكا تيتقلب. راه شوفي، القلب عنده ضوابط. انا كنبغي من العيالات انها اللي بغا، كنقولوا اللي بغا يبوس كيعرف امك في الظلام، يكون سيدي ومولاي، يهزك في العماريه ديال بصح ويجي لداركم ويتكلف ويتسلف ويجي ويقيمك، لانك ربي سبحانه وتعالى على عفتك قيمك بمهر، قيمك بامور، خاصو يوكلك، القوامة له، يوكلك ويشربك ويوجد لك الدار على اللي قد. لا خاصها متابعه نفسيه، لانه شوفي. هي داكشي علاش قلت لك، مادام هذه خرجت وباقا كتقول انا ما سمعتش هادشي، انا سمعت مسكينه انها خرجت وما لقات حد et tout، c'est décevant venant من une personne تبارك الله وما شاء الله كانت في un level، انا je sais ce que c'est. لا، ولكن هذا دليل على ان اشنو دوك غرارين عيشه نتاع التيك توك، وفينا هما دابا اللي كانوا كيقولوا ليها نوضي ليه، ديري ليه. لا، ما كانت على هي كانت كتنو على انا راه والله ما، شوفي سكينه، قسما بالله انا ما عارفه l'histoire. انا اللي عرفت انها واحد الانسانة زوينه، شتا زوينه، شتا بكات، وكانت وقبل كانت واحد المرات صيفطات كانت كتهضر على شي حاجة معينة في الناس وما عجبكش، وقالوا لي: مدام، شنو رايك في القصه؟ قلت لهم ما عارفاش. كانت كتقول: دعيو معايا انه ربي يجمع بيني وبين وليداتي. فانا انا عندي هاد les deux axes، عندي l'axe ديال لا لا لا. ما شاداش انا l'histoire. شوفي، l'histoire كبير، كبار من هادشي هذا. ونزيدك واحد الحاجه، حنا دابا لا انا لا انت لا بزاف المغاربة ماشي متعاطفين معاها كأم، معاطفين، انا متعاطفه معاها ماشي كأم، كإنسانه، لانه هادوك الولاد حتى الا ما كرهوهاش اليوم غادي يكرهوها بهذا الشيء، لانه هذوك الولاد كيمشيو لمدرسه، عندهم avenir، عندهم تلامذ، عندهم وعندهم وعندهم. وما غيترحموش، ما غيترحموش، وحد ما غيرحمهمش. هادوك الاولاد. حتى الا كانوا كيبغيوها ولا بغا يبغيو يشوفوها، هما بغض النظر حنا ما متدخلينش. علاش هما منعوهم يشوفوها؟ لا، ما عرفتش، ما نقدرش. صحابني. لا، ربما supposons ان هي تمنعات بظرف او اخر، لانه شوفي، الا كانت هي كتدير شي حوايج يخالف القانون، راه القانون بحد ذاته يمنعها تشوف الاولاد ديالها. راه خاصكم تعرفوا باللي القانون راه ما كيظلمش، راه بالمسطره وبالفصل واخوه يقدر يعطيه ليها، وكاين القانون وثغرات القانون. يعني الا كانت هي ما كتعرفش فين تحط راسها هي براسها، بغض النظر على السوشيال ميديا ولا على القانون ولا على راجلها ولا على عائلته ولا اللي حنا ما كنعرفهمش وكنكنوا لهم كل الاحترام لانه ما كنعرفوش هذاك الناس، خاصها تعرف باللي هي كتدي الكره لولادها ليها بيديها. ما يمكنش انا نكون واحد الصورة خايبة عليا في السوشيال ميديا وانا عندي اربعة الاولاد في نفس البلاد اللي انا فيها. ما عندهاش شي حد كتصنت ليه هاد السيده؟ اللي دايرين بها، انا من هنا غادي نقول لكم شكرا لكم لانه وصلتوها لهذا الشيء. هذا الشيء اللي غنقدر نقول لهم، اللي دايرين بها شكرا، يعني لهذا الشيء اللي وصلت ليه. اما الانسان، شوف، الانسان بحد ذاته، je sais pas واش عارفه انت متفقه معايا ولا لا، اليوم كاين وغدا ما كاينش، اليوم عندي وغدا ما عنديش. سنة حياه، سنة الحياه. هادشي اللي كاين. قانون كوني هذا، قانون la polarité، la loi de la polarité. شحال من واحد في جيراننا، في المعارف ديالنا، شحال انا شفت امراة في الحبس باقي كنعقل خلات 9 المليار، قبل ما تخرج عيطوا لها، داروا لها ولادها فت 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 فت، خرجت ما عندها حتى ريال. دوزت معايا عام في الحبس، هزوها شهرين الاولى، 3 شهور الاولى، تحت ما بقى كيجي عندها بيجامات. انا كنت كنعطيها بيجامات ديالي. كانت تما دخلات هكا ما باش تهضر معانا، هي صاحبه الشركة ما عرفت شنو وموضوعها، ما باش تقول لنا شنو داكشي. باش في الحياة ما كنهضروش على سكينة ولا عليا ولا على، كنهضروا على الحياه. اليوم عندي، الله اللي كيعطي، ولله ما اخذ ولله ما اعطى. صحيح. فقط اليوم غيعطيني الله، غدا غيحيد ليا. غدا ما غيكونش عندي، غدا اللي غادي يصبح عندي. ما يمكنش نقول انا تعلق اللي هي تقول لك انا هذاك المستوى ما نزلش فيه، وانت كدرزي على هذاك المستوى، والله سبحانه وتعالى تيقول لك هذاك المستوى اللي هو اللي ما غاديش تبقى تعيشي فيه. mais انا اللي ما فهمتش، زعما متعلقه بهذا المستوى، وتبارك الله هي زعما c'est une femme qui a fait beaucoup de choses، donc elle peut. انا حيت انا كنهضر عن تجربه، انا طحت اللقاء على الارض، راني زعما يا انت، ها انا وياك بجوج طحنا الارض وعاودنا، ياك؟ انا نعرف اش طلقت البنات من بعد 10 سنين ديال الزواج، رجعت عندي 30 اورو راكبه في الطياره، 30 اورو، 10 سنين الزواج، بلا باليزه بلا يديك الله يخليك، رجعت وقفت. يعني حنا كنعرفوا السلم الهبوط وكنعرفوا سلم الطلوع. فقط نكون انا مرا خصني نعرف نقد بالصفر ونقد ما لا نهايه. لا، غير هي ما كانش يمكن، انا ما عرفتش الحيتيات، ولكن certainement elle doit être accompagnée psychologiquement، هذه c'est certain، فهمتي؟ ما ولا والو، لا، je pense pas، parce que نزيدك واحد الحاجه، d'après mon expérience في السوشيال ميديا، وانا قبل منك عارفه. صحيح، bien sûr، et comment؟ شوفي، السوشيال ميديا عندنا جوج، يا عندنا داك غرارين عيشه وداك هذا قال دار، واغلبيتهم هما اللي ال live في التيك توك تيبغيو يلبيو طلبات المشاهد باش يصيفط ليه. حنا دروكا تحت ما كيخلصنا، بينا نقطعوا هذا ال live ما مخلصين عليه، ما يديك ما يخليك انستغرام. اكثر، شوفي، انا اكثر حاجة زعما اكثر application ما عندي، ما كنحملهاش هي تيك توك. d'ailleurs ما عنديش انا compte تيك توك. كاع داكشي اللي كتشوفي ديال تيك توك ديالي كلشي des pages، ما كنعرف لهم حتى واحد، قسما بالله ما عنديش حساب اصلا. انا كعفراء ادريسي ما عندي حتى شي حساب ديالي تماك، الا الناس كيعجبهم الهضرة وكيبارطاجيو، الله يكثر خيرهم. mais اللي كيترزق الله الله يرزقو، الله ينفعو، اللي ما كيترزقش الله. mais الا هي elle doit être manipulée par une communauté ولا par un public، ça veut dire que c'est très dangereux، ça veut dire qu'elle est vulnérable. دابا هي حيت دابا بالنسبة لها هي الحياة خصها تبقى في ذاك ال level اللي كانت فيه. ولكن تيك توك ما دخلوا في ال level. parce que هذاك التيك توك كيجلسوا حتى 6 7 الصباح، وباش انها هي دابا هو ال live نتاع تيك توك، حيت انا ما كنتفرجش، الا دخلت de temps en temps، ال live نتاع تيك توك كيخصكي يعني تكوني extravagante، تكوني في الهضرة ديالك. وتعطلي شي شوية فيه، c'est ça. وتبقاي وتقولي مواضيع وتخرجي على السيطره. c'est l'algorithme، c'est l'algorithme alors ديال تيك توك. علاش غيصيفط لي انا؟ اش غادي يسمع النهار مثلا انا كنحرش العيالات على الرجال؟ ما غنلق ليه، ما غيصيفط لي لا سبع الاحمر حاجه، اش غنلق ليه؟ انت لا نهار كامل وانت كتعطي التوعيه. Normal. فهي طاحت في واحد le jeu ديال دوك الدارين التيك توك كي كنقولوا ليها، جالسين كل واحد شنو تيقول، وراجلك كي كان، وهذا الراجل الله يغلب يعرف حتى هو ما بقاش عجبو الحال، لانه حتى هو ربما هذاك السيد بغى يعاود حياته، من حقه. راه واحد الراجل اللي قال لك، الا جا وقال لك ما بغيتش باقي، بغيت نطلق وما بقيتش بغيت، ما بقيتش بغيت، ما بقيتش بغيت. راه شوف، انا ما يمكنش نجبروا شي واحد يبغينا. البنات راه ما يمكنش، راه ما يمكنش. اخبارك دابا انا مانيش فهمت منك شي شويه، vraiment c'est décevant مسكينه، والله العلي العظيم. شوفي، c'est décevant، pourquoi؟ parce que c'est bien dommage. عرفتي ملي كتشوفي ان واحد la personne انها تقدر كانت خير، شوفي، ان شاء الله نتمنى ولا الله ونطلبوا الله في هاد الايام ديال الرحمه، الله يعوضها يا ربي، يجعل لها في كل نهار دوزات وكل دمعه بكات على وليداتها وكل رحمه. يا ربي. ولكن elle doit se réveiller، cette femme، c'est tout ce que je peux dire. Elle doit se réveiller. خاصها تنوض من السبات، حيت هذا السبات العميق. الا كانت باقا، انا والله ما عرفت، الا كانت خرجات وباقا، لا لا، وباقا باقا كتقلب مسكينه باش انها ترجع، donc هذا ماشي حب، هذا راه الحماق. هذا حتى في عهد يوسف عليه السلام. في المية علينا كون حنا قلبنا على رجل. مسكينه، زعما c'est bizarre. انا ما كاينش، لا، انا داك الشيء عندي، المهم داك الشيء saturé. saturé، انا ما يمكنش، انا طلعت بحال القطرة ديال العينين. لا، ماشي داك الشيء، هو دابا هي مسكينه، لعل، شوفي، كاينين شي امور يمكن حنا ما عارفينهمش، هي اللي كتعيشهم، الله يكون معاها، الله يحسن العوان. غير vraiment للناس كيعرفوها ولا، elle doit se réveiller، cette femme، c'est une femme magnifique. ما الناس ما كيعرفوهاش، انا مادام ياك ما كيعرفوهاش. شوفي، انا بعدا نقول لها جوج كلمات وانت راه غادي يوصلها، راه كتعرف تجاوب وغادي تجاوبنا. مادام انك اسوكينه هزيتي سكانك وما لقيتي حتى حد باب الباب تاع الحبس. لا اله الا الله. عمرك تجي تقولي هذه صاحبتي ولا هذه خصنتي ولا هذه اختي ولا هذه امي ولا هذه دبا. وكاين امك مريضه، ما عندنا ليها، امك سي امك، والديك سي والديك. ما جاوش لها والديها؟ ما جا ليها حتى حد باب الحبس. صحابني صحابات زعما وداك الشيء. شويه، انا قبيلة انا عندي اللي يعاونها aujourd'hui، راه قلتها للبنات، بغيتها غير تجاوبني في التليفون، جو باو الناس يتعاونوا.